يستحيل تقرا القران وتنعس. ايه كتقرا القران تيبان لك خصك تخدم، اوي شقا غاية هادشي كثير. بتقرا انت سورة الحاقه وبتخمر، بتخلي الصبح. نعس ليا حتى 8، قال لك اش غنسبق، واش الفجر ولا الصبح؟ سبق بالردتين. بتسبق انت خامر خميره مجيف تما وقاعد تقول لي اش بنسبق. ماشي مرة في الشهر، ماشي مرة في العام، ماشي مرة. وانت حريص على السنن، حريص باش تاكل باليمن، حريص باش تدخل الخلاء باليسر، ومضيع ركن من اركان الاسلام. خارج من الملة انت بالقرون ماشي بالخبار، كتقول لي انايا السنة. اش من سنة؟ اش كتقلب انت؟ تمشي عند باك كتقول ليه ها الوالد راه هاد الشيء اللي كدير راه فيه، اش قال الله، تبين ليه وتهضر معاه. تمشي عند خوك، تمشي عند زوجتك، تقول لها ودي هادشي اللي انا وياك راه غير كنلعبوها كنربعوا، راه ما تنصلوش الصبح، راه قران الفجر مشهود، راه هادي راه فريضة واحد. واش حنا غنبقاو هنا؟ اش غنقولوا قدام الله في قبورنا؟ واش حنا غادي نبقاو ناعسين ولدنا ولادنا ونبقاو خامرين؟ نتفرجوا حنا في المسلسلات، المسلسل التركي، المسلسل المكسيكي، المسلسل ديال النقا ديال الكحله، تسلسلونا بالسناسل. راه بحال هاد المسلسلات في النهار 4 سوايع، كنت نعطيو القران غير ساعة في النهار. يعني كي غتغير الاحوال ديالنا. تلقى المراة قاعدة مقابله عايشه في تارودانت ولكن عقلها مكسيكي، هي راه عايشه هنا في طرف الله ولا في باب الخميس ولا باب الحد، ولكن عندها هي غادية مع كريستينا والليمونه وداك الشيء، تمشي كتشوف داك الشيء، بغات تلبس حتى هي بحالهم، قالت لك بين الصالون تركي، وانت تعيشي في تركيا وديري تركي، انت في تارودانت، حنا مخده وجلسي وصبري. واش حنا وصلنا تركيا؟ اش بنا؟ واش هادشي اللي خدينا حنا؟ هادشي هذا هو ديال الثقافة، ديال الحضارة. واش هذا التبرج وهذا المسخ هو اللي بغينا؟ واش عرفتوا فين وصلنا في البلاد؟ 500,000 مولود غير شرعي. واش كتفهموا الارقام؟ 500,000 مولود غير شرعي، 26,000 كتولد كل عام في الدار البيضاء بوحدها من غير اب. حالة السيدة 30,000، الاغتصابات والجرائم. جونا ماشي جانا من الاعلام ومن الاختلاط ومن المخدرات ومن الدراري هازين كلشي هاز السيف والشواقر. من عندنا هنا غزوة تبوك، كنا هزينهم على اعداء الدين، على بعضياتنا كنقتلوا بعضياتنا. واش المسلم العاقل جارك يغتصب بنتك اللي عندها 2 ونص ويقتلها؟ واش المعلم المربي يغتصب بنت كتقرا عنده امانه؟ واش هذا قارئ القران؟ واش عندنا المسلم يوقع في زنا المحارم، يطمع في بنته ويضيع لها مستقبلها؟ شتي فين وصلنا؟ راه هادشي بغى الاعلام والانترنت والتليفونات، وقال لك راه دايرة ميديتيل 100 message ب 5 دراهم. من غتصيفط انت 100 message لجداك؟ من غتصيفط 100 message؟ ياك لاباس؟ واه زعما كاع هادشي صله الرحم والمحبة وخوتك زعما 100، وقال لك دايرينها نهار، الا ما صيفطتيها بالنهار تمشي، حيت عارفين كتصيفطها في الساعة. وقال لك دايرين واحد الساعة فابور من 12 الليل، ما من غتهضر مع 12 الليل؟ ياك ودي لاباس؟ واش كاين شي واحد غيهضر مع مو مع 12 الليل؟ اذا بين قوسين هذا تشجيع على الفساد. لا ما نبقاو نضحكوا على رؤوسنا، هذا الشيء تشجيع على اثاره العلاقات بين الشباب، والبنت راه داخله البيت ساده عليها ولكن راه ما ساداش عليها، راه مغطيه ولكن ما مغطياش، راه تصاورها وصلوا دولة اخرى. راقبوا هواتف ابنائكم وبناتكم، عارف اش كيدخل لدارك وعارف القنوات اللي عندك في ال parabole، ما تبقى على فمك تدخل عليك شي مصيبة لدارك. راقب، راه ماشي تشدد، هذا راه احتياط، راه من الاصول ديال الاسلام حفظ النفس وحفظ العرض وحفظ المال وحفظ العقل وحفظ الدين. هذه اصول، راه الا مشى العرض ديالك راه مشيتي، ما بقى عندك قيمة. لان انت راه ماشي انت غبي، راه حتى انت بغيتي الشهوات وتتبع الهوى ديالك وتتبعنا. واحد ما فاهم ضربو تزدحو في البيع والشراء، الاخر بغى يبيع شي طوموبيل تزدحو، الاخر عنده شي بقعة مزير تزدحو. ولكن راه هادشي ما غيدومش، انت كتشوف الدار اللي ليه راه كلشي كنعرفو نزدحو اكثر منك، ولكن اش غتبقى تزدح؟ راه الا تزدحتي انت ديك التزديحه اللي غتجيك بوحدها. راه خصك انت تحاول تقنع بالحلال باش لهيه ترتاح، راه تما اللي غيدوم الخلود، ما كاينش هنا. راه عندك غير 60 سنة 70 سنة، كتوصل 60 سنة تتركب ديك l'appareil ديال الودين باش تسمع، خصك النظر باش تشوف، خصك السنان باش تاكل، خصك العكاز باش تمشي. الا غتنعس كتحط كلشي داكشي وكتكون جثة هامدة. راه والو، العمر ما فيه والو، الحياة راه والو. ولكن اش كيدوم لك؟ الا ان شاء الله هبطتي للقبر ديالك ولقيتي النور، لقيتي الجليس الصالح، لقيتي كتقول ربي اقيم الساعة، ربي اقيم الساعة، زربان، لان بقى كاتبه لك الخير، الجنة وجوار الرحمن، وتكون مع النبي صلى الله عليه وسلم، لان خدمتي. ماشي انت كاع الناس كتقول واحد في العرس جايب الطباله والغياثه، الشفاعة رسول الله. الشفاعة كاينه بالغناء؟ كيفاش الشفاعة رسول الله؟ اللي ما قال لك اللي ما شطح ما غنى والله ما يشوف الجنة. اي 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 على حديث شحال ضعيف. شو تيحلفها من ذا الذي يتألى عليه؟ اللي ما شطح ما غنى، لا حول ولا قوة الا بالله. هي دابا الجنة ولا بالشطيح، اولا نتحزموا كاملين. شمنا كاع حنا هادشي دابا مصدعين الرسول، حنا بقى الله قال الرسول. فين جبتوا هذا الكلام؟ شكون اللي قالوه؟ في صحيح البخاري، في مسلم، في الترمذي. تيقبلوا شي عقل؟ واش الجنة بالشطيح ولا بالجهاد وبالقيام وبالكفاح وبالنفقه؟ تجبد فلوس وتعطي اليتامى ياكلوا ويشربوا. واحد جارك ما معيدش دخل للدار قسم معاه الضحية، هذه هي الجنة. واحد مريض عنده عملية جراحية راه تعاونوا معاه يدوز. الحي عندنا فيه الاوساخ راه نوضوا كاملين ننظفوه نقيوه، ها الجنة. ماشي انت كاع اللي ما شطح ما غنى والله ما يشوف الجنة. زوينة هادي. واش فرعون كان قوي ولا ضعيف؟ كان قوي. فرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد، قوة جبروت. راه شافوه بني اسرائيل قالوا انا لمدركون، حصلنا. هادو كاع المؤمنين اللي مع موسى شافوه فرعون زعزعوا. غير سميتو كي دايرة، ما سميتوش بحال السميت دابا كيسميو الدراري الصغار. قال لك سميتي وديك سميتي بنتك نانا. شنو هي نانا عاوتاني؟ مي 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 بابا، شي سميات. اش هاد الاسماء هادو؟ منين جانا هادشي؟ اريج، هاريج، ماريج، ما سميات المولود راه كتدل على الحضارة، على الهوية، على الثقافة. عندنا اسماءنا ما شاء الله. شنو سميتو فرعون؟ شنو السمية كي دايرة؟ واش كان قوي ولا ضعيف؟ كان قوي. واش كان خائف ولا متكبر؟ كان. ومع ذلك غرقه الله. قال لك العلماء ها الفائدة، هذا هو التدبر. اذا كان معك الله لا يضرك خوفك ولا ضعفك، واذا لم يكن معك الله لا تنفعك قوتك ولا جبروتك. سالينا في الدينا. العبرة انت هادشي الا خديتي غير هاد الفائدة في هاد الصورة بارك عليك. شتي الا كان معك الله واخا تكون اضعف الخلق راه معك القوي الذي لا يغلب. واش النبي صلى الله عليه وسلم منين بدا الدعوة؟ منين؟ دار الارقام بالارقام ياك. الا حليتي اي كتاب السيرة كتلقى مرحلة الدعوة السرية، كاين معاه بلال وسعد بن ابي وقاص وعلي بن ابي طالب باقي صغير وعثمان بن عفان وابو بكر، سادين عليهم مخبيين. هكا بدات الدعوة. ولكن فين وصل دابا الاسلام؟ صلاة العيد في روسيا العدد ديال المسلمين فيها كبر من صلاة العيد في الدار البيضاء، الملايين. وصل الاسلام الى القارات الخمس كلها. منين بدا؟ من هذيك دار الارقام بن ابي الارقام. ما تقولش لا ما قادش ما عندنا. الا كان معك الله حتى حاجة ما توقف قدامك. الا كان معك الله. ولكن الا ما كانش معك الله انت مهزوم، واخا يكون عندك القوة، واخا يكون عندك اللي بيكون عندك.